السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانيين؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. اليوم جيتكم فيديو جديد. اليوم غادي نديروا واحد الخريجه، غادي نمشيو نفطروا حدا البحر ان شاء الله، وكيكون واحد الجو زوين، واخا تيكون شويه ديال البرد ضروري، ولكن قلنا غادي نمشيو نشوفوا ديك الاجواء ونجلسوا شويه جهه البحر ونفطروا تما ان شاء الله، ومن هانيت الوليدات يبدلوا الجو وصافي نهزوا راسنا ونجيو ان شاء الله. المهم خليكم معايا، هانتوما معايا في لا فيديو. المهم خدينا الباريزيان دابا، ها هو جبنا الباريزيان. غادي نمشيو دابا ناخذوا الحوت طايب، غير هو صاوبت واحد شويه ديال لاصوص هكا صاوبتها في الدار، وصاوبت واحد الشلاضه ديال مطيشه والخيار، وصاوبت بطاطا هكا سلقتها مع مليحه والكمون. صافي هادشي اللي درت، وناخذوا الحوت ان شاء الله ونمشيو. المهم خليكم معايا باش تشوفوا الاجواء كيفاش كتكون. البنات حنايا وصلنا دابا للبحر، كما كتشوفوا كاين واحد الجو، عرفتي واحد البرد كيطير. وصلنا معطلين شويه، ما لقيناش الطبله فاش غادي نحطو ناكلو. وصافي كما كتشوفوا هو الناس كاينين، شوفوا الناس جالسين تيفطروا. كاين واحد البرد بزاف. هما البنات شوفوا اشنو خدينا الحوت، ودرنا هنايا لاصوص مع شويه البطاطا، كاينه شلاضه هنا باقي ما حليناهاش، راه قادينا غير الكراسه لاصقناهم وحطينا فيهم، اما راه ما لقيناش الطبله، لقينا كلشي عامر. ايوا صافي البنات هادشي اللي كاين. هاهما هادوما الاجواء تاع البحر، هاهما الناس جالسين تيفطروا، ولكن راه كاين البرد بزاف، قاصح البرد قاصح بزاف البنات. شوفوا المسائل ديالنا، جمعنا الحويجات ديالنا من البحر حيتاش كاين واحد البرد بزاف ما نعاودش لكم، والدراري جاهم ليا البرد وصافي. ودابا راك شفتي الاجواء اصلا دغيا الظلام الحال وهداك الشيء. دابا غادي صافي هزينا المسائل ديالنا، غادي نمشيو نضربوا شي قهيوه
نسخنوا شويه فيها، راه قتلنا البرد ديال بصح. المهم البنات هادشي اللي كاين. المهم خليكم معايا تنوصل ان شاء الله وانا معكم. يلا باي باي. دابا جينا جلسنا في القهوه، جلسنا نكوموندو داكشي اللي بغينا نجلسوا نسخنوا شويه عظيماتنا وصافي. وبان لينا كاين واحد البارك هنايا في الطريق، حيت انا كاينه في المحمديه، بان ليا واحد البارك. غادي نشربوا قهوه ونديو الوليدات يلعبوا شويه، حيت هما البحر واخا ما خداوش فيه راحتهم حيت قتلهم البرد. وصافي هادشي اللي كاين. المهم انتوما معايا نتقهواو ونمشيو في حالاتنا ان شاء الله للبارك. حنا دابا جينا لذاك البارك. عرفتوا الدنيا عامره يا البنات، واخا كاين البرد وداكشي الدنيا عامره. المهم حطينا الطوموبيل شويه بعيد عليه، حطينا الطوموبيل. دابا غادي نمشيو نلعبوا الدراري شويه ونرجعوا، حيت قبيله كانت الدنيا خاويه باقي ما بداوش. مشينا شربنا قهوه بعدا حتى شربناها وحنا راجعين. دابا غادي ندخلوا البارك ديال نلعبوا الدراري ان شاء الله. يلا خليكم معايا حتى نوصل. خليك ليا مثالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا مثالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا عشاني فرزانا، كيف تقلب الحنانا شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة هدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايه فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبالو مشتوق. وانا ملاك انا عشتني فرزانا، كيف تقلب الحنانا شوف حالي انا. خليك ليا مثالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا مثالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح.
ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح خليك ليلي يا سالي ونطير معاك ليالي ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح وانا وملا عشتني فرسنا كيف تقلب الحنانا شوف حالي انا وانا وملا عشتني فرسنا كيف تقلب الحنانا شوف حالي انا عشيري هذا معايا في وقت الشارع هدايا يستاهل كل الهدايا اللي في الكون أفهمني حاسس بيا عرفني تعب فيا ولو ضبطي خاف عليا وبالو مشتوق الحباب حنا دابا يا صافي خرجنا من داك البارك دابا جينا الدراري جاوهم الجوع وبغاو ماكدونالد جبتهم باش ياكلوا دابا المهم غياكلوا صافي ان شاء الله وغادي شنو سميتو ماكدو. المهم جبناهم ماكدو غياكلوا صافي ومن تما غادي نمشيو ان شاء الله للدار المهم خليكم معايا والسلام عليكم. المهم الحباب هذا هو الاخر ديال لا فيديو صافي دابا غادي نشدو الطريق ان شاء الله للدار وكنتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم وكنتمنى انكم نتوما شي نهار تخرجوا وتدوروا شويه. حنا جينا هنايا المحمديه هاد البارك هذا كاين في المحمديه عرفتي والله الا زوين والدنيا عامره والناس كلشي مخرج وليدات ديالو. المهم نتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا باللايكات والاشتراك في القناه باش توصلوا بكل ما هو جديد وبسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. اشنا يا بيان ديروا لينا لايك. قالت لكم بيان ديروا لنا اللايك. يلا بسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. باي باي.